اول خطوه بعد ما الدكتور بيدخل العلاج وبيكشف على العيان. احنا اول خطوه مراجعه هنا للمريض في الصيدليه قبل تحضير العلاج وقبل اي حاجه ما تعمل للمريض. بنبدا ان احنا نبص على البيانات المريض كامله من وزن وطول، من اسم العيان ثلاثي، من رقمه، من بيانات كامله عن جرعاته. بعد ما الدكتور بيكشف على المريض بيكتب ملخص للكشف على المريض، منه بيتسجل على السيستم. وانا طبعا كصيدلي ببدا ان انا اراجع الخطوات دي بحيث اتاكد ان المريض الكونديشن بتاعته تمام كتشخيص، وما عندوش اي كومبليكيشن او ما عندوش اي عوارض تمنعه ان هو ياخد اي كيماوي، جلسه الكيماوي اللي هياخدها النهارده. ببدا ان انا اراجع معامل المريض كامله، من CBC، من وظائف كلى، من وظائف الكبد. بتاكد طبعا ان المريض مفيش اي تعارض بين العلاجات الكيماوي اللي هياخدها وبين العلاجات اللي المريض بياخدها في البيت. اخر حاجه خالص بنبدا ان احنا نسجل الملف على تسجيل خاص بينا، اكسس فورم، عشان ان احنا نبدا نبلغ بيه صيدليه التحضير تحت اللي هي الخطوه اللي ورانا، يبداوا الستيب بتاعه التحضير بتاعه العلاج.